والقدرة كشفقنا هذا المسطور يلزم نوره كاملا في عالم الدبور نورا فاق كل نور وأنزل ربه كما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يقدر عند وجهه الأمة تأنيسا لجنابنا المصون ومشاركة لها في هذا السمات الممدود وعن رب توفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا وما هم بأربع عين قصر الله له من الشرف بالقسمة الوافية فتوكل أن يرتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانصرف صبح كمال من النور عن عامون وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله على صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا رسول
ببركة الهدي محمد ربي واغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله وعليم سري وعظيم يا الله واستجيب دعوتي يا الله ربي واغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله وصلاة الله إذا مشى أشرفه وسلم وبارك عليه. سيد الأولين والآخرين ورد الله على كل صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم ثبتنا بالإيمان وثبتنا بالإسلام وثبتنا بالاستقامة ثبتنا بالمعروف وثبتنا بالطاعة ربي يسر ولا تعسر علينا يا كريم يسر لنا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة ببركة وبحرمة ختم القرآن اللهم يا كافي المهمات اللهم يا محل المشكلات اللهم مجيب دعوة العباد الحاجة إني جميع حاجاتنا بحرمة وببركة ختم القرآن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي نجني من القوم الظالمين يا حبيبي يا نصير يا لطيف يا رب يا رحمن يا رحيم ارحمنا يا الله ارحمنا يا الله ارحمنا يا الله ربي يسر ولا تعسرنا يا كريم إلى يوم الدين
ارزقنا بكثرة التلاميذ والأموال والسبلات والأطباء والأعمال في كل يوم وليلة من جميع الآفات من يومنا هذا إلى يوم الدين تلهمنا بعلوم اللدنية بالهام الملائكة المقربين ارزقنا بالفهم النبي وحفظ المرسلين وتجيب بدعوتنا بالسعادة والكرامة في الدنيا والآخرة ومن المرزقين وتخشرنا بها بعبادك الصالحين في الدارين آمين وتعود بركة علينا وعلى أولادنا وعلى ذريتنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربي هب لي من الصالحين ربي هب لي من الصالحين ربي هب لي من الصالحين بحرمتي وببركة ختم القرآن سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حصل مقاصدنا يا الله ويسر لنا أمورنا أمور الدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد untuk Indonesia dari tujuh bismillah iya karena dua iya karena